أول نقطة أيها الإخوة، الآن الكلام بشكل خاص إلى الطلاب، أن تجلس على مقعد وثير في غرفة الجلوس مع أهلك، والحديث منوع والشاشة مفتوحة وتقرأ بينهم. هذه القراءة لا معنى لها إطلاقاً، لذلك تسمى هذه القراءة قراءة التصفح، يعني على مقعد وثير، على شرفة، أمام طريق مزدحم، أمام منظر جميل، في غرفة الجلوس. هذه الأماكن لا تصلح للدراسة، لأن أماكن تصرفك عن الدراسة مئات المرات في الساعة، ولا تثمر ولا تسمن ولا تغني من جوع. فأنت من هذه الدراسة لا تذكر من الذي قرأته إلا انطباع عام، والله كتاب صعب، في موضوعات دقيقة. القراءة السريعة، ولنسميها قراءة التصفح، هذه القراءة لا تسمن ولا تغني من جوع، مضيعة للوقت، استهلاك رخيص للوقت. وهي القراءة التقليدية، وهي القراءة التي يعتمدها معظم الطلاب، ويتوهمون أنهم درسوا وقرأوا الكتاب مرتين، لكن الامتحان في النهاية امتحان ذاكرة، ذاكرتهم لا تحوي 1/1000 من هذه المعلومات التي قرأوها. نعم، يعني الآن في نقطة دقيقة جانبية. العلوم كلها سابقاً كانت علوم وصفية، يعني يقول لك في ضجيج، الطائرة أثناء هبوطها لها ضجيج. الآن هذه العلوم الوصفية التي تعتمد على الوصف انقلبت إلى علوم رياضية تعتمد على وحدة قياس. هبوط الطائرة يساوي 125 ديسيبل، صار في وحدة قياس للضجيج. العلوم في أكثرها تنتقل من علوم وصفية إلى علوم رياضية. الآن إذا كان من الممكن أن نخترع وحدة قياس الجهد في الدراسة، وحدة، فهذه القراءة وأنت في غرفة الجلوس أو مطل على نافذة لمنظر جميل، أو في الطريق، أو في مكان عام، أو في انشغالك عن موضوعات الدراسة، هذه القراءة لا تقدم لك من الجهد الذي ينبغي 5%، مضيعة للوقت. قراءة التصفح مضيعة للوقت. فإذا كان معظم طلابنا يجلسون على مكان مريح ومع أهلهم ويقرؤون ويقطعون في اليوم 200 صفحة، لا تذكر من هذه الصفحات ولا 1% منها، وبالنهاية الفحص فحص ذاكرة. أما حينما تجلس أيها الطالب وراء طاولة بعيداً عن الضجيج والمناظر التي تدعو إلى الشرود، وتفتح الكتاب المقرر وتقرأ بتأن وتعمق، وتضع علامة بقلم شفاف تحت كل فكرة رئيسة، وخطاً بالرصاص تحت كل فكرة فرعية، ثم تلخص الفكرة على هامش الكتاب، وتضع خطاً باللون الأحمر تحت كل كلمة تحب أن تضيفها إلى قاموسك، وخطاً بلون آخر تحت أي عبارة تحب أن تغني بها أسلوبك، ثم تضع إشارة بلون ثالث عند كل فكرة غامضة كي تسأل عنها أستاذك أو صديقك المتفوق، وبعدها ترسم مخططاً للبحث الذي قرأته وتملأه بالأفكار الرئيسة، ثم تسمعه لمن حولك أو تحاول أن تراجعه من ذاكرتك أو تكتبه. هي الطريقة التي يمكن أن تنتفع بها في الامتحان. قراءة الفقرة، تلخيصها، وضع خط تحت الفكرة الرئيسة، تحت الكلمة الجديدة التي تتمنى أن تضيفها إلى ذاكرتك، تحت العبارة الأدبية. قراءة مع الدراسة.
هذه القراءة أيها الإخوة هي التي يمكن أن تثمر في الامتحان. بالمناسبة، على قدر الجهد الذي تبذله في القراءة يكون حفظ المعلومات، وكلما ضعف الجهد تبخرت المعلومات من ذاكرتك. الآن في عنا شيء ثاني في الموضوع دقيق. هذا الطالب قضى سنة في عام الشهادة الثانوية عم يقرأ فيزياء، كيمياء، رياضيات، تاريخ إلى آخره، يستمع إلى الدروس من مدرس ويقرأ بالكتاب، لكن ما خطر في باله أن يكتب موضوع في الفيزياء. المشكلة أنه أنت في عندك معلومات مودعة في ذاكرة اسمها الذاكرة التعرفية. يعني مثلا لو أنك تقرأ نص مكتوب علاقات وشيجة، يعني متينة، أنت تعرف معنى هذه الكلمة إذا رأيتها، إذا قرأتها. هذه الكلمة مودعة في ذاكرة اسمها الذاكرة التعرفية. أما حينما تستخدمها في كتاباتك تنتقل إلى ذاكرة أخرى، الذاكرة الاسترجاعية. أنت لا تذكر هذه الكلمة في أثناء كتابة موضوع في التعبير، لكنك إذا قرأتها تعرفها. فالكلام الذي تعرفه إذا رأيته ويغيب عنك ولا تستخدمه إذا غاب عنك، هذا الكلام لا ينفعك في الامتحان إطلاقا، لأنك في الامتحان يجب أن تأخذ من ذاكرتك. فكيف السبيل لنقل هذه المعلومات أو تلك الكلمات من الذاكرة التعرفية إلى الذاكرة الاسترجاعية؟ هو أن تدقق في الكلمات التي ينبغي أن تسترجعها وأن تحفظها. يعني القراءة النافعة قراءة فيها دقة وفيها جهد، وقد تكون بطيئة، لكن هذا البطيء يغنيك عن كل القراءات. يعني قراءة للمنهج بهذه الطريقة هي تغني وقد تنال أعلى العلامات. القضية ليست قضية كم مرة الكتاب قرأته، القضية كيف قرأت الكتاب ولو مرة واحدة. وبالمناسبة إخواننا الكرام، مواد الامتحان في مواد حفظية وفي مواد بنسميها مواد قدرات، ملكات. فاللغة مادة ملكات، اللغة العربية والأجنبية. الرياضيات مادة ملكات، مسائل الفيزياء مادة ملكات. فإذا ما حليت أثناء العام الدراسي مئات المسائل ما بتنجح بالامتحان، وإذا ما عرفت مئات الأبيات ما بتنجح بامتحان اللغة العربية. في مواد معلومات فقط، التاريخ معلومات، أما اللغة العربية واللغة الإنجليزية والرياضيات والفيزياء هي مواد قدرات. فما لم تتدرب على حل مسألة وإعراب بيت قد لا تستطيع تجاوز الامتحان. أول ساعة أصعب كتاب، خذ فصل واحد منه. الساعة الثانية كتاب ثاني أهون قليلا، الساعة الثالثة كتاب أهون. كلما انتقلت من كتاب إلى كتاب تنتقل من كتاب صعب لكتاب سهل. آخر شيء في كتاب معلومات مثلا عادية جدا تحتاج لقراءة فقط. فبهالطريقة هي لما أنت بتدرس عدة مواد باليوم ومتفاوتة في الصعوبة، وبتبدأ بساعات النشاط بالمادة الصعبة وبتنزل بهالطريقة، يمكن أن تنتفع من الوقت وأن تدرس 10 ساعات. لو نفسك تتعلم تعمل فيديو وايت بورد احترافي زي اللي بتتفرج عليه ده، اشترك دلوقتي في كورس الوايت بورد والربح من الانترنت، واللي هتتعلم فيه ازاي تعمل فيديوهات وايت بورد احترافية وازاي تكسب على الانترنت من خلال المهارة دي. علشان تشترك ابعت لنا رسالة دلوقتي على صفحة تعلم اونلاين على الفيسبوك، او تقدر تنضم من خلال منصة يوديمي، والروابط هسيبها لك في وصف الفيديو.